وبهالصيف يا جماعة بدنا بوظة، مثل ما انكم شايفين منظر البوظة اوه بشهي يا جماعة، بشهي شي والله، شي رائع شكله. وطلعوا على البوظة، عم سطل طلع يا جماعة كيف عم بيشتغلوا البوظة. نشوف مع بعضنا كيف بيصنعوا البوظة. سطل على فضه، من سطل لسطل وايديهم في شغلات سود عم بتطير، دبان يمكن، ما بعرف شو، عم فضوا من سطل لسطل يا جماعة. خرجوا تحريك البوظة. لا يا جماعة إذا هيك بتصير البوظة مشكلة. الدبان عم بلعب لعب. هون حطوهم بقوالب كني، هون جاهزات هدول البوظة، حاطينهم في قوالب، مغطسينهم بالشوكولا كمان. بس إذا هيك منظر عم فضوا، حاسس شمنتو هذا ولا؟ طب هاي البوظة جاهزة، ليش عم برجعوا بفضوا فيها بوظة؟ أنا ما بعرف. شو رأيكم يا جماعة؟ مين راح يرجع ياكل بوظة بعد هيك؟ دبان عم بطير طيران، شمنتو نظام، تفرجوا.